رانا قاعدين عند بيت الفتاة. صايص رانا عند بيت الفتاة اخوتي، شوفوا واش جا حط عندي وفي حجري. ها معنا، ادعوا لها ربي بالشفاء، وان شاء الله بربي راهي كاينه نتيجة في البيت اللي قلت لكم عليه. امور راهي ماشية.